الو. الو. شلونك عيوني؟ هلا عيوني، من وياي؟ اقول لك انت موجودة؟ لا. لا والله ما موجودة، ايش دا اشوف؟ والله الصراحة انا ما قاعد اشوف، قاعد اسمع. اي موجودة، من وياي؟ والله واحد حابب يتعرف عليك اذا بيها مجال يعني. لا عيوني ما بيها مجال، يبا يبا. هاي شنو هاي يبو يبو؟ هاي هيجي اني كل اخر جملة اقولها. وين تقولين؟ مو عيب؟ شنو الحكاية من بدايتها قمت تقولين علينا؟ والله احترامات. لك ادب سيز، الكلمة اقولها مو غير شيء، او راح بالك؟ لا ما راح بالي، يمي هياته قاعد. زين بس سؤال، انت تقولين وقفه قاعدة؟ يعني قصدي بال WC من تدخلين. طيح لاحظك ايش قد سخيف. زين ما قلت لي منين جبت رقمي؟ والله ليش اكذب عليك الصراحة، ولد صديقي نطانا رقمك وقال هي خوش بنيه وبنت ناس واذا حاب يعني. والله انا ما اعرف، يعني اكو واحد ينطى رقم الواحد ويقول له خوش بنيه وبنت ناس، زين رقمها جابه يمها، العفو المهم من الاخير رقمك جابه يمه. اقول لك اولا انت دا شخبط وما دا تعرف تحكي، ثانيا اني رقمي ما منطيته لاي احد، اصلا هذا رقمي بس عند ماما، والنبي والنبي يبا يبا. لا بربك خاف بس عند ماما، زين لعد جابه يمي. ما اعرف، اكو ولد حرام هواية يبقون ارقام بنات. يعني شلون باقي رقمك قابل رقمك دبه مال غاز وباقي شلون باقي؟ اي اكو يعني هواية هيجي شغلات يسرب الرقم من واحد لواحد او من وحده لوحده. يسرب؟ هو رقم لو غاز، زين شلون يعني فهميني؟ هسه انا اريد اتعرف عليك، يعني ما اتعرف؟ لا ما اريد اتعرف. زين مو اخاف اذا اتعرف بس اشرب مي، المي يقوم يطلع من كل العروف اللي بجسمي. اقول لك انت شنو حضرتك جاي تحشش لو جاي تتعرف؟ والله من الاخير احكي لك. اي من الاخير. مو خاف اذا احكيك من الاخير ما تسمعيني، خلي اتقرب. طيح لاحظك ايش قد سخيف. زين اقول لك. قولي، هو اليوم راح تقضيها قول وراح تغرقنا. اقول لك انت ايش قد تافه. انا تافه؟ اشكرك رحم الله والديك من اخلاقك العالية. هسه شنو ما راح نتعرف؟ ما راح نكون اصدقاء؟ لا ابد ابد، يبا يبا.